اخواني وين اهل الغيرة؟ الوطن محتاج فزعتكم. عفية ابني، ربيتك على الموت وادريبك تروح، مو سهلة عن تغيب، هيجت الجروح لاجل الوطن مرخوص تفديها هالروح. عد عيناك ابوي، عد عيناك، عد عيناك. عفية ابن السبع. السلام عليكم، شلونكم يا ابطال؟ شلون الصحة؟ الله يحفظكم، قواكم الله. شلون هالمنطقة؟ بشرني، تأمنت؟ ايه عاشت ايديكم، عاشت ايديكم يا ابطال. هسه راح تحولون على المنطقة الثانية مو؟ ما اوصيك بعد بجماعة الخاصين، لا تخليهم بالخطوط الامامية. اي لان ذولا خاصيني وتعرف انت الوضعية، واريدك تدير بالك عليهم هواي هواي. اي سولف لي شنو الاوضاع؟ اها يعني اقدر اجي هسه؟ اي طبعا شيء اكيد، المصور وياي. اي وملابسي عسكرية. اي مو تنسى جماعة الخاصين، حتى اذا تقدر تنزلهم. اي والله نزلهم مجازين للبيت، اهلهم مشتاقينهم وجاي يخابرونا عليهم. انا راح اجيب ارزاق وهاي والكم واجيكم. يلا مشكورين، انتظرني هاليومين ان شاء الله جايكم. سيادة المسؤول، ما هو الدعم الذي تقدمونه للمقاتلين؟ بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. في الحقيقة نثني على الجهود المباركة بما يقدمونه من تضحيات لا تقدر بثمن، والجود بالنفس أقصى غاية الجود. مساعدي تقتصر على المساعدات الغذائية والدعم اللوجستي للمقاتلين الأبطال الذين حرروا هذه المنطقة بالكامل. سيادة المسؤول، باعتباركم من أصحاب القرار في إدارة البلاد وأنتم المعنيين في الدرجة الأولى في توفير الأمن للبلاد، هل لديكم من أبنائكم أو أقاربكم خواصكم قدمتوهم إلى ساحات القتال؟ نعم، قدمنا الكثير من أخواننا يقاتلون. حجي ترى أقاربك رجعناهم من الخطوط الخلفية. ماشي. نشكر قناتكم على هذه اتاحة الفرصة، شكرا لكم. عالج عالج فقيد، تعالي تعالي فقيد، اصعد على المتقدم، اصعد على المتقدم وجيب له حمزة ساعة. عالج عالج، تعال حمزة. الحجي خابر عليه. نعم. وانا مرجعك هسه مؤقتا للمتاخر. نعم صح. وبعدين من نفرغ من عندهم اعطيك اجازه. نعم. الو ابو جهاد، شلونك؟ البقية بحياتك. ابنك جهاد اعطاك عمره. شلون؟ استشهد؟ لك لا يابا لك جهاد، لك بويا، لك يابا، اسرجوا خيولكم مو وقت النومة، اسرجوا خيولكم مو وقت هالنومة، شاهينات جابنكم يا طير الباز واحدكم، خناجر تلمع بجفكم عليكم ظلت الخيالة مندومة، يا مردم للكلايف سد دمكم سال يم الحد، احنا وبالوفا مقصد وغيرتكم على الجبهات مرسومة، بيكم مسند مرشي الدلال تفوح لو تبكي عليكم، والتفق يحكي ويدور الماء وين الزاد نعلومه، رقد حيلي وحزام انحل. ويبس هرش القلب واذبل، كنت ما هاب من نزعل. تنشفون الدمع للثقلن همومه، اسرجوا خيولكم مو وقت هالنومه. لا اله الا الله. السلام عليكم حجي. عليكم السلام. عمي قواك الله البقية بحياتك. هلا مرحبا. رايدين فلوس قبر الشهيد ودفنته. فلوس قبر الشهيد؟ لك بويا جهاد يا البعت روحك ليش؟ غايب ما تدري بيهم فلوس القبر يردون بين حكيهم. لك يا عراق يا البايعتنا قبور بعنا لك ارواح، قطعة كبدنا البيك لاجلك ترى الراح يا عراق.